ايوا الناموسيه كانت خصها تجي البارح، دابا 3 اكتوبر. صافي كنتسنى كنتسنى كنتسنى، صافي وصلت 10 والو. كنصيفط كنصوني عليهم ما كيجاوبوش، شدوا التليفون. دابا غادي نصوني اخر مرة، والا ما جاوبوش ولا شي حاجة غنشدو دابا الطوموبيله وغنمشي لهم حتى المحل، وغندي معايا كاميرا ونصور كلشي. وكيقطعوا كيقول لك راه حنا عندنا الزحام، راه ما كاينش الوقت باش نجاوبوا كلشي، donc ما جاوبوكش دابا وكتقطع التليفون. داكشي علاش غنهزو دابا الصنداله وغادي نمشيو نشدو الطريق. السلام عليكم. دازت يومين، قلت لكم اخر مرة خصني نتسنى امتى غتخرج، امتى غتجي الناموسيه. غنصور لكم. ايوا الناموسيه كانت خصها تجي البارح، دابا 3 اكتوبر، البارح 2 اكتوبر. قال لك الناموسيه غتجي، صونى عليا قال لي الناموسيه غنصوبها في هذا ال week-end هادي و lundi غنصيفطوها لك. صافي لحد بالليل كيصيفطوا لي ايميل كاتبين لي فيه النهار غنجيو 2 اكتوبر وخصكم في الدار ما بين 8 الصباح و 10 الليل. هادي جاتني في الاول في الشكل، كنقول انا كيفاش من 8 الصباح حتى 10 الليل، شحال طويلة ديال الوقت. على الاقل maximum كاع بغيتي تعطيني شي تسمى intervalle هولندية، عطيني ديك الساعة 4 السوايع، قولي ما بين، قولي مثلا ما بين 3 حتى 7 ولا ما بين 4 حتى 8، صافي ماشي مشكل. صونيت عليها الصباح البارح قلت لها امتى غيجيو، قالت لي راه الشيفور غيكون في البلاصة ديالك ما بين 3 و 8. قلت صافي ماشي مشكل 3 و 8. صافي كنتسنى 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 8 ما جاش. قلت غندير غنتسنى داك الايميل اللي قال لك ما بين حتى 10، غنتسنى حتى 10. صافي وصلت 10 والو. كنصيفط كنصوني عليهم ما كيجاوبوش، شدوا التليفون. كنصيفط لهم des emails ما كيجاوبوش عليهم. دخلت الانترنت لقيت باللي ماشي انا الوحيد، بزاف الناس عندهم هكا، ولكن كاين حتى الناس اللي déjà ليفراو ليهم. جاتني نفس الشكل، صونيت عليهم بزاف المرات هاد الصباح، التليفون مطفي مقطوع والايميل ما كيجاوبوش عليه. دابا غادي نصوني اخر مرة، والا ما جاوبوش ولا شي حاجة غنشدو دابا الطوموبيله وغنمشي لهم حتى المحل، وغندي معايا كاميرا ونصور كلشي. donc غنصوني عليهم دابا. Welkom bij Bedleeuw. Onze collega's zullen u zo spoedig mogelijk te woord staan. De levertijden zijn gemiddeld 10 werkdagen. Incidenteel kan dit overschreden worden. Belt u voor een klacht, stuur dan een mailtje naar klantenservice@bedleeuw.nl. Op dit moment is het drukker dan normaal. Helaas kunnen wij uw oproep niet beantwoorden. Probeert u het later nog eens of stuur een mail naar info@beddenleeuw.nl. Excuses voor het ongemak. وكيقطعوا كيقول لك راه حنا عندنا الزحام، راه ما كاينش الوقت باش نجاوبوا كلشي، donc ما جاوبوكش دابا وكتقطع التليفون. داكشي علاش غنهزو دابا الصنداله وغادي نمشيو نشدو الطريق. OK غنديرو l'adresse ديالو نشوف فين جاو. عندك غيكونوا بعاد بدن ليو 50 دقيقة ديال الطريق، مشكل. صافي شحال l'adresse، شنو هي l'adresse؟ Hey Mercedes. Wat kan ik voor je doen? Navigeer naar Schimmink 18 in Zaltbommel. De route naar de bestemming Zo. Schimmink 18 تلاقاو تماك. wordt berekend. وصلت انايا ولكن هما هادو قالوا ال showroom. Yes هما هادو صافي. هما دابا غندخلو عندهم. كاين بزاف الطوموبيلات مينس بلي هما راه حالين. هما هادو ال showroom. OK غندخلو غنسولهم ونقول لهم، غندخل direct نقول لهم بغيت ناموسيتي، ما كايناش ارا فلوس. يلا غندخلو. غادي نطفي الكاميرا في الاول ولا نخليها شاعله؟ غادي نمحي واحد الفيديو ونخليها شاعله. انا دخلت عندهم كاتبين هنا الا جيتي كليكي على البوطونه باش تصوني على شي حد، ما كاين حتى شي حد هنايا. Goeiedag, Hallo. moet jij eens mee helpen? Ja, ik ben Rotman. Hallo. Ik heb een bestelling bij jullie gedaan. Ja. En die is niet geleverd. Oké, dan kijk je ordernummer. Ik vind het alleen jammer, want ik werd gebeld gisteren. Ja. Niet gisteren, eergisteren kreeg ik een mailtje van jullie dat jullie bij mij langs gaan komen. Mag ik je ordernummer of je postcode? Ah, ik geef je ordernummer. 100, 32, 36, 7. Ik moest gisteren de hele dag thuis blijven en er is niemand geweest. Ik vind het ook jammer, want tussen 8 uur 's ochtends en 10 uur 's avonds is wel echt heel lang. Als ik terugbel, dan... Ik heb vandaag echt 7 keer gebeld in de ochtend. En ook mailtjes worden niet gereageerd. Nee, ook niet. En ik vind het wel jammer, want ik heb ook gisteren mijn oude bed, of mijn tijdelijke bed, heb ik ook weggegooid. Dus ik moest op de grond gaan slapen gisteren. هو براسو قال لك ما عارفش، قال لك ها، قال لك كان خصو يكون البارح داز، قال لك ما صونو عليك ما والو. قال لي انا نشوفك دابا. انا كذبت عليه، قلت ليه ماشي كذبت عليه، قلت ليه البارح انا الناموسيه كانت عندي مشيت لحتها، كنتسناكم تجيبوا لي ديالي، زقت ناعس في الارض. قال لي غنمشي نشوف دابا وصافي. المهم غنزيرو هذا بعدا كيهضر calme، فهمتي؟ تما نبقى معاك calme، غير بدا يدخل يخرج في الهضرة انا نبدا ندخل ونخرج معاه في الهضره. De route is gisteren wel gereden. Ja? Dus dat is een op zich goed. Ik ben de hele dag thuis. Ik heb een intercom die verbonden is met mijn telefoon. Nee, ik geloof je helemaal op je woord. En ik ben ook niet gebeld. Dat gaat helaas niet lukken. Ja, maar ik heb nu geen plek om te slapen. Ik kan vandaag niet inleveren. Dat gaat me niet lukken. Ja, en wanneer dan wel? Ja, maar waarom is hij dan gisteren niet geweest? Dat wil ik ook graag weten. Oké، قال لي الشيفور اللي جا البارح ما داش عندك، غنبقى معاك. قلت ليه انا بغيت ناموسيه دابا، بغيت نعس، ما عنديش فين نعس. قال لي غادي نحاول نليفري عليك عاوتاني، نديرو planning جديد. قلت له واخا اليوم. قال لي لا اليوم ما يمكن. قلت له امتى؟ قال لي غدا. قلت له دابا اليومين باش انايا بلا فراش. قال لي غدا. قال لي ولا ما عجبكش الحال انوليها. قلت له واخا صافي غدا. قلت له كونفيرمي لي دابا. قال لي لا ما كاينينش البنات اللي يديروا لك هادشي كامل. عرفتي كلشي مخربق، ولكن ماشي مشكل، خصني نعطيه واحد شوية د الوقت. وكيهضر calme، كيهضر normal، وقال لي اسمح لي، وقال لي كنعترف بلي راه غلط وكلشي، ماشي من داك النوع اللي دغيا كيدفع كبير ولا شي حاجة. Donc هادشي اللي كاين هاد الساعة، غادي نتسناو دابا حتى الغدا. قال لي غنصيفط لك ايميل اليوم، غنتسنى تيصيفط ايميل، غنشوفو امتى غيليفري ليا، ولا ما جاش الليفري الثانية ديك الساعة غندير ليه روين، غنجي هنايا نقول ليه فلوسي صافي، وغنمشي نتشكى عند هذاك ال payment provider ديالهم اللي كي process لهم les paiements ديالهم، غنقول لهم هالي كاين هالي كاين هالي كاين. رجعت للدار، كاين الشتا بزاف، جري دغيا، الشتا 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 بزاف صافي. ما صيفطوا لي مازال لا ايميل لا والو، اي بعيدة بزاف، ساعة ديال الطريق، ساعة على ساعة retour، باز الدراما ديال والو. غنطلعوا ونشوفوا شنو نديروا، مازال نكوموندي شي لعيبات اخرين، نشوفوا شنو نقدروا نبدلوا مازال في الدار. يلا. سلام. دابا شحال؟ بعد 11 ديال الليل. بعد واحد ال moniteur ديالي كان جا شي حد شراه، داك ال moniteur الثالث اللي ما درتش انايا بعته، واخيرا غنحيدو هذا الكرسي هذا، غنقولوا ليه بالسلامة، نغبروه وغنجيبو كرسي جديد. يلا ركبته، ساكت ما فيه لا صداع لا والو، جالس مريح كيماتشي الالوان ديالو. ويلي على راحة، ويلي على راحة، حلو. حتى فيا النعاس، انا قربت النعاس دابا، الناموسيه ما زادش، ثاني غنعسو في الارض، المهم كنعس الصالون ماشي مشكل. صراحة وهذه هي ال vue تقريبا اللي غتكون في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. عندي داك ال play button، فين هو ال play button؟ كنفكر نعلقو تماك الفوق، تما فين لقيت ليه بلاصة مزيانه هكا. هذا مرايات ونديرو هنايا هنا ناضيه perfecto. ولكن الماكينة ديال ديك الشينيور كتسمى كاع، الماكينة كتخوب الحيط باقا كاينه في الدار القديمة، نمشي نجيبها نتسلفها من بابا. صافي هذا mise à jour ديال الكرسي Corsair T3، الثمن ديالو كيدير تقريبا 3500 درهم. صافي وزوين مرتاح، اخيرا الخدمة تكون شوية مرتاحة، مابقاش ضرني عينك. هادشي اللي كاين، يلا نتلاقاو مع الناموسيه ولا كانت شي حاجة اخرى. 1 week later. عرفتي اليوم بلاتي نشوف لكم 9 اكتوبر. اليوم 9. يا ربي تعطيني الصبر. عرفتي غنصور فيديو، عرفتي معصب ما جاوش، كيسحب لي اليوم غتجي الناموسيه وما كاتبين في الايميل 10 اكتوبر، انا كيسحب لي 10 اكتوبر نهار اثنين، ساعة اليوم 9 اكتوبر هو نهار اثنين، يعني غدا 10، غدا عاد غيجيو. كيسحب لي غيجيو اليوم. شنو نقول لكم، عرفتي النهار كله انا كنتسنى وحتى حد ما جا وشحال من حاجة ما غيجيو حتى لغدا. قول لي نلقاو غدا من تجي الناموسيه واقيلا. The next day. على سلامتنا، الناموسيه وصلت، ها هي. يبان لكم هادشي كلشي اللور هنايا. هذا راه غيجي لقدام وباقي نركبوا le reste. المهم تركبها ونصور لكم هادشي كامل حتى راه بزاف وثقيل وخصني الضو. يلا نتلاقاو ملي تركب ان شاء الله. صافي ركبناها من بعد عاد شحال نص ساعة وقيله. المهم ها ال résultat voilà. هي مازال خصني نجيب الخشة ديالها، جابوا لي بالليل، عاد بقيت كنتسنى فيه و يلا كنت غنخرج، كنت واقيلا ما غيجيش، غنخرج صافي عندي واحد ال rendez-vous في امستردام، هو يصوني عليا. هي هادي اللي زوين فيها هو المهم 940 على هذيك نمشي للفوق، حتى هي هذيك في البيت. باش هي هذيك، ها هي دخلها هنايا. ولا بغيت نخبع شي حاجة عندي هنا لتحت هكا، voilà هنا تخبع، وحتى من الجهة الاخرى تقدر تخبع، واخا صعيب باش تحلها. donc تما غادي نخبع شي حاجة الا كانت اللي ما نستعملهاش مده طويلة، وانا نخبع داكشي اللي كنستعمل وصافي. و voilà هذه كدومونديها extra زايدة 5، كاين حتى 10 14 لا بغيتي. صافي هذا غنحيدو، يا مزيان. voilà غنتكا دابا. اوف دابا غنتلاقاو غدا، غنمشي نجيب الخشاوات ديالها، ديك الساعة نشوفوا ال résultat final. نجيب خشا وجوج مخاد ديالها وحنا ساينا، غنركبوا الضو هنا الفوق، وديك الساعة غنكون واقيلا كملنا البيت. لدابا مازال باغي نبدل هذاك حتى هو، بغيت نركب واحد الاخر شوية عريض عليه. صافي كنظن واقيلا ديك الساعة finito la musica. The next day. okay ما بقاش نصور في ايكيا حيت كتمشي معايا ماما. donc ركبنا كلشي فراش بحال هكا مع جوج مخاد. وهذا باش زوين ملي كتبغي تقلبو عندك لون اخر لداخل كيدار فيه واحد ال couvre-lit، هو فيه الصدوفه كيقدروا يلصقوا جوج، يعني ملي يكون وقت البرد مثلا وجاك البرد بزاف وبغيتي المنطقة تسخنك بزاف كتلصقهم بجوج. كان الخريف كدير ديك الجهة اللي غليظة واحد، كان الصيف كدير الجهة الرقيقة. راني مخبع دابا انايا، دابا البرد باقي ما دخلش مزيان، ركبت غير وحده، باقا الجهة الاخرى ها هي درتها هنا لتحت باش نوريها لكم هنايا. راه هي هادي الساعة ديال الكماله ديالها، ولا شفتو هنايا راه يبان لكم درجه الحرارة. عندك رقيقه وعندك شوية غليظة، رقيقه باردة شوية غليظة شوية سخونة، وفوق البرد بزاف كديرهم بجوج كتكومبينيهم. ايوا كتقدر تسخن المانطه ديالك نتايا. صافي دابا كيبقى لينا غنركبوا strip الفوق، راه هو الفوق ماك هناك اللعيبة غنمشي نجيبهم من الصالون، حيت الصالون كنستعملوش بزاف، ناخذ لي شي واحد اخر. انا غنستعمل في البيت غنبغي ريكوردي، كنبغي الاضاءة تكون مزيان. donc غنجي نركبوا دابا هنايا، خصنا نشوف كيفاش ندوز ليه الضو. غندير دابا هذيك هي القضية، غندير هي دابا هي الاولى، وديك الساعة غنصور لكم كيفاش جا كلشي. يلا امورها غادي نبدلوا الميكروفون، ال arm ديال الميكروفون تا هو غادي نبدلوه ان شاء الله. 1 hour later. واش شحال ديال السخفه. اوف ها هو ركب الضو كيف ما كنا مولفينو. شتي مزيان، الخيط ها هو هابط هنايا دايز لهداك غير باش نجربو صافي، ولكن هو غادي يهبط من هنا ويبقى هابط هنا لتحت، ولتحت فين غيدوز الضو، وانا غادي نغطيه بواحد اللعيبة. ديك اللعيبة déjà عندي، غير انا عندي دابا في الابيض، انا بغيت ندير الابيض علاش غيبان، بغيت ندير الكحل، الكحل ما غيبانش مزيان، فهمت، غيبان هكا مخبع، dommage ما كاينش الضو الفوق، شكون غادي في الضو الفوق اصلا. donc هذا هو الحل الوحيد. donc غادي نقادها لتحت باش ندوز لها الضو بعدا هو الاول، حتى غدا نخرج نمشي نشري داك كيتمرون ديال كابل خوت اللي كيعطي الخيوطه. 1 week later. 2 weeks later. كملوا لكم partie ديال الدار. كتقولوا لي علاش تعطلتي في الفيديو ديال part 4، راه كنقول لكم راه في نفس الفيديو هادشي، كنقول لكم راه مازال ما كملتش الدار، يعني ما عندي ما نصور، ما عندي ما نبارطاجي. المهم كملت واحد اللعيبة ديال البيرو، راه نمشي نجيبهم دابا من ال point ديال ال pick-up، نجيبو دابا عندي ساعة ونص ديال الطريق، ديك الساعة نركبوهم ونصوروا لكم، غنبدل بلاصة الميكروفون وغنبدل بلاصة ال headset فين كتعلق داكشي كامل، وغنعلقوا واحد البوله جديدة الفوق. المهم نتوما تفرجوا وغيعجبكم داكشي. سلام. وصلنا للدار من بعد 70,000 ساعة. اوف واحد اللعيبة خصك تعرفوها، انا دابا البيت ديالي مظلم، ياك عندي بوله خفيفة بزاف، ولكن ولات الكاميرا اكتشفت واحد اللعيبة زوينة اللي يلاه عرفت هاد l'option هادي ديال ال ISO، كتعرفها ماشي مكلخ عاوتاني، ولكن ما كتعرف بلا فيها ال night mode ديال ال ISO بواحد ال fonction سميتها F. ملي كنطلعها شوف دابا هبطت هكا، دابا نطلعها كاملة شوف، والبيت ديالي مظلم، احسن حاجة لقيتها دابا انايا. المهم شنو كوموندينا هذا Elgato Wave Arm LP، كاينين جوج، هذا ال standard ديال المايك، واللي كان عندي عيان شريتو ب 10 اورو واقيلا 100 درهم 150 درهم، جرتيله كيبقى يتزعزع بزاف، كتحول. ها هو هنايا كامل شنو كيدير، نوري لكم. هو هذا شنو كيدير ملي كنحطو هنايا كابلي هذا كيتزعزع في كاع البلايص، كان خصني نربطو بواحد اللعيبة صغيرة هنايا وصافي. المهم خلي دابا انا هذا غادي نجبدو دابا شوية، low profile mic arm، هذا باش زوين غادي نجرو من هنايا، كنمونطي الفيديو ديال المرسيدس ها هو باش تشوفه. المهم هذا باش زوين غادي نجيبو من هنايا وعاد غيدور هكا stabilisé قاصح وزوين احسن من هاد التخربيقه هادي. donc غادي نركبو دابا ونوريكم ال résultat ان شاء الله. جبنا موس وهذا غادي نحلو دابا، بسم الله. هنايا هذا ويلي عطاوني ورقة lol، Wave mic arm LP، ناري صغير ماشي داكشي اللي توقعت انا. تفا نشوف جريتو من هنايا، ça va ça va ونركبوه ونشوفو ديك الساعة كنديرو له. المهم هذا هكا صافي، هادشي اللي فيه. فيه ال arm وفيه هذا باش تركبو صافي، ولا كيدخل هنا. يعني هذا غيكون بحال هكا بحال هكا هكا، غيجي وغيطلع. دابا غنركبوها ونوريكم. يلا قلتها، شوف كتركبو من هنايا هنايا صافي، كيطلع هنايا. دابا هكا بغيت نهضر، ها هو stabilisé دايز. وباش زوين عندك هاد اللعيبة هادي الصغيرة هنايا، هادي هي باش كتزير هذا اللي كيوقف هنايا، وكتزير هذاك اللوراني حتى هو كتزيرو صافي. هنا عطاني مع واحد الخمسة صغيرة اللي هي هادي فيها جوج هادو les adapteurs اللي كدير في الميكروفون، هما هادو هنايا باش كتلصق هذا. المهم انت شوف كيفاش غنديرو، غادي نحيدو دابا الميكروفون. واحد الحاجة اخرى عاوتاني زوينه، الكابليات. شوف واش زوين، هذا الكابلي دايز من هنايا معيق، هنا كتخشي الكابل، كتخشيه هنا لداخل، هذا اللعيبة كتحيدها واقيلا، هاي عصا شتي، وكدوز الخيط من هنايا والاخر تا هو كدوزو من لهيه، ديك الساعة كيهبط لتحت كيبقاش باين تا هو. حتى هي حاجة زوينة عجبتني تبارك الله. وهادي بالعيار، nice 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 nice. وركبت لعيبة الصغيرة حتى هي، هاي هي هادي، شتي كاين لا فلاش لا والو. ها هو انا كنركب هنايا، خشيتو لداخل تحت من هاد اللعيبة، واخا معيقه وكما كتبانش من الفوق صافي. تحط ال casque ديالك، تادا résultat final اللي هو هذا. انت ها الميكروفون، ها الكابل اللي غادي من هنايا، ها هو غادي من هنا وكيمشي لهيه. الخيوط شوف فين دايزين direct، ما كيبانوش صافي. دفع هكا ما تهضر فيه، حطو هنايا، بغيتي تهضر جيبو قدامك. كلين اخيرا عرفتي من انا باغية وخبعت في la liste ديالي ديال عرفتي ديال les favoris ديالك شي دابا شي 4 شهور وانا مخبعو ملي كنت في الدار القديمة. مزيان، اخيرا كملت الاغلبية ديال الحوايج، ماشي كلشي باقي le reste، ولكن le reste غيجي معطل، ما نقدرش نديرو لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. donc كنظن حيت ما نبقاش نبدل بزاف، غنركب غير الخوامي، ماكينة الصابون والكوزينه. لا صافي، هادشي كلشي غندير لكم الفيديو الجاي. دابا ال partie الرابعة هي هادي، الفيديو الجاي يكون house tour، غالبا ما تكونش partie 5، يكون house tour ديال الدار كاملة. ال setup تا هو غادي نقادو، تا هو غندير setup tour بوحدو، فيديو بوحدو ان شاء الله. donc هادشي اللي كاين، نتمنى الفيديو يكون عجبكم، يكون عجبكم هاد التحويل ديال الدار وكلشي، او هادشي اللي كاين. و غنبقاو في الفيديوهات عاديين دابا تقاد. دابا غنبدا في Coding with عثمان، غنبدا هاد السيمانة ان شاء الله، راه بديت كنوجد سكريبت وداكشي كامل، وغادي نبداو ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله في هاد la chaîne وفي la chaîne ديال Coding with عثمان ان شاء الله. السلام عليكم، تهلاو.